ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. Welcome to my channel. فيديو النهاردة عن التخطيط لشهر فبراير. لو انتوا هنا علشان تعملوا معايا هاتوا ادواتكم، ولو انتوا هنا عشان تتفرجوا بس هاتوا مشروبكم ويلا بينا نبدأ. اول حاجة، انا اتأخرت شوية على فبراير بس حبيت برضو انزله. انا بصراحة مش مصدقة اننا يعتبر عدينا اسبوع في شهر فبراير. الوقت عدى بسرعة جدا، ودي بصراحة حاجة حلوة، بس ممكن تزعلنا شوية لو حسينا اننا مش ماشيين على الخطوات اللي كنا ناويين نعملها في اول السنة، وبالتالي حاسين مش هنقدر نحقق اهدافنا اللي كنا حاطينها لنفسنا والتغيير اللي كنا ناويين نعمله واحنا متحمسين في البدايات. نلاقي ان التوقعات كانت اعلى من الواقع بكتير. ايه بقى اللي هيخلينا نجيت اوفر الاحساس ده ونتخطاه؟ هو اننا ما نكونش قاسيين على نفسنا ونتقبلها زي ما هي. وعشان كده انا اخترت شكل الشهر ده يكون السلف لاف او تقدير نفسنا وحبها. كمان انا شخص بيحب البينك والورود والقلوب، فبحب اخليهم في شهر 2. زي ما انتوا شايفين انا عملت في اول صفحة دايرة عبارة عن ورد احمر وقلوب بينك. هو ممكن حد ما يقبلش ميكس الالوان مع بعض، بس انا بحس ان ممكن نوصل لتناسق لو عرفنا نظبط الرسومات. كتبت فبراير كمان بطريقة سامبل علشان تتماشى مع الالوان اللي حواليها، وبعدها كتبت مقولة عن حب النفس وهي make yourself a priority. حسيتها جميلة علشان تفكرنا ان نفسنا ليها علينا حق زي كل جانب تاني في حياتنا، واحنا للأسف مع انشغالاتنا وظروف حياتنا بننسى ناخد بالنا من نفسنا ونراعيها. في ناس بتفتكر ده أنانية، لكن بالعكس احنا لما نكون في كامل صحتنا الجسدية والنفسية هنقدر نساعد غيرنا ونكون مفيدين للي حوالينا أكتر. بعدها عملت تقويم الشهر وخليته بسيط علشان الأحمر والبينك ما يكونوش كتير في الصفحة، والمكان اللي بيتبقى في الصفحة بعمله للنوتس أو الحاجات المهمة. ممكن أكتب فيه مصاريف أو الأهداف بتاعتي للشهر ده. الصفحة اللي بعدها هي الهابت تراكر، اللي هي عبارة عن تتبع العادات اللي أنا عايزة أكتسبها أو أكمل فيها، وده عن طريق إن كل يوم أسيب علامة لو عملت اللي عليا، وبكده بعرف مثلا إيه عرفت ألتزم بيه وإيه لأ، وأنهي أيام مثلا ما بقدرش أعمل العادة دي. فده بيساعدني إني لو لقيت المشكلة أعرف أحلها وأقدر أخلي الحاجة اللي أنا عايزة أعملها تكون عادة عندي. ورسمت تحتها وردة وحطيت حواليها قلوب علشان تليق مع القلوب اللي بحطها في طرف الصفحة. وكنت لسه بفكر لما أملى المربعات دي أحط علامة بينك ولا نقطة بالأسود عادي، فما حطيتش أي ألوان عليها. الصفحة الجاية هي السليب لوج عشان أتابع مواعيد صحياني ونومي. بحب أعرف مواعيدي دي بالذات لما أشوفها كلها قدامي خلال الشهر. ده بيشجعني إني أرجع أظبط نومي لو باظ، أو أعرف ليه نمت كتير اليوم ده لما ألاقي مثلا كذا يوم قبله نمت قليل. وكل ده عشان أنا بحاول أظبط نومي وأصحى بدري أكتر، ولأن الصحيان والنوم في نفس الميعاد حاجة مهمة جدا علشان صحة جسمنا. فبعمل جدول كده بطول الصفحة فيه 28 مكان فاضي بالطول و12 مستطيل بالعرض. قبل كده كنت بعمل 24 بس لقيت ان كده كتير وزحمة، فعملت 12 احسن. وكل مستطيل بحط فيه ساعتين، يعني ببدأ اول واحد من اول الساعة 6 بالليل واللي بعده 8 and so on. مبحبش ابدأ الساعات من الساعة 1 لان بحب وقت نومي يكون في نص الصفحة كده، ولقيت ان دي طريقة اللي بتريحني. اخر حاجة هي الورك اوت تراكر، بتابع فيه التمارين اللي بعملها وبحب اعمله بالطريقة دي اللي هي لكل تمرينة لون مختلف بملى بيه المربعات، فما كررش التمرين كذا يوم ورا بعض. فالمربعات بتكون مقسومة بالظبط، يعني بعمل 7 مربعات وبكررهم 4 مرات. وزي في كل صفحة من اللي فاتوا عملت حواليها الورد والقلوب من فوق عشان أنا بحب يكون الصفحات مترابطة ببعض خلال الشهر. الجزء اللي تحت من الصفحة عملته علشان نفتكر نهتم بنفسنا وناخد بالنا منها ونحاول نحسن من المود بتاعنا عن طريق السلف كير منيو. هنكتب فيها الحاجات اللي بتفرحنا وتخلينا نفصل من ضغط الدنيا، زي مثلا اننا نقرا كتاب او نرسم، او كمان نعمل bullet journaling نحط جواه افكارنا ونطور بيه من نفسنا. كل حد فينا عنده حاجة لما بيعملها ما بيحسش بالوقت من كتر ما بنكون مبسوطين، فممكن نكتبها ونحاول نعملها اكتر الشهر ده. وبس كده خلصنا تخطيط شهري لفبراير. انا حبيت بصراحة الاجواء البينك المبهجة دي والشكل اللي وصلت له في الاخر. اتمنى يكون عجبكم. قولولي في الكومنتس ايه اكتر جزء بيفيدكم وبتحتاجوه في التخطيط الشهري بتاعكم، وايه الحاجة اللي بتحبوا تفصلوا بيها. شكرا انكم فضلتوا معايا للاخر.
ما تنسوش تعملوا سبسكرايب. اشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي.